السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله سوف نقوم بشرح طريقة استعمال غسالة الصحون ويربول. نبدأ على بركة الله بقراءة الورقة التقنية لهذه الغسالة. هذه الغسالة من فئة أبليس. استهلاك الكهرباء هو 295 كيلووات في الساعة، أما استهلاك الماء فهو 3080 لتر في السنة. بالنسبة لدرجة التجفيف هي من درجة A، هي من فئة جيدة جدا. سعة الغسالة أو حمولة الغسالة هي 13 كوفر أو 13 فرد. بالنسبة لدرجة الضجيج هي 49 ديسيبل. نقوم دائما بقراءة هذه الورقة التقنية حتى نتمكن من مقارنة هذه الغسالة بالغسالات المتواجدة بالأسواق. ننتقل لشرح البرامج. نبدأ أولا بتشغيل الغسالة وبالضغط على هذا الزر، زر الطاقة، وعند الانتهاء منها نقوم كذلك بالضغط على نفس الزر لإيقاف الغسالة، ثم نضغط على هذا الزر، زر بروجرام بي. بالضغط على هذا الزر نقوم باختيار البرنامج المناسب. نختار البرنامج الأول، البرنامج اقتصادي. هذا البرنامج نستعمله للأواني ذات الاتساخ العادي التي لا تحتوي على أوساخ متيبسة. نستخدم جميع أنواع الأواني حتى الزجاجية منها. يستخدم درجة حرارة 50 درجة. مدة البرنامج 3 ساعات و20 دقيقة. رغم أن هذه المدة تظهر طويلة إلا أنه مثالي في استهلاك الماء والكهرباء، حيث يستهلك 12 لتر في الغسلة و 1.04 كيلووات في الساعة من الكهرباء. ننصحكم باستخدام هذا البرنامج لكفاءته في تنظيف الأواني واقتصاده في الاستهلاك. هذا البرنامج يستخدم جميع المراحل: غسل أولي، غسل، شطف والتجفيف. نضغط مرة أخرى على زر بروجرام لننتقل إلى البرنامج الثاني، برنامج مكثف. هذا البرنامج خاص بالأواني شديدة الاتساخ والتي بها أطعمة جافة ومتيبسة مثل المقالي والقدور. يستخدم درجة حرارة 65 درجة، لذلك لا ينصح باستعمال أواني الزجاجية والحساسة. مدة البرنامج 2.5 ساعات. يستهلك 15 لتر من الماء في الغسلة و1.5 كيلووات في الساعة من الكهرباء. يعتبر هذا البرنامج من أكفأ البرامج في إزالة الأوساخ. هذا البرنامج يستخدم جميع المراحل: غسل أولي، غسل، شطف وتجفيف. نضغط مرة أخرى على زر البرامج للانتقال إلى البرنامج الثالث، وهو برنامج عادي أو يومي، وهو برنامج خاص بالأواني عادية الاتساخ والتي لا تحتوي على أوساخ متيبسة. يستخدم درجة حرارة 55 درجة مئوية. مدة هذا البرنامج 2 ساعات. يستهلك 15 لتر من الماء في الغسلة و1.35 كيلووات في الساعة من الكهرباء. يستخدم جميع المراحل: غسل أولي، غسل، شطف وتجفيف. دائما ما نضغط على زر برنامج للانتقال إلى البرنامج الرابع، وهو برنامج سريع. هذا البرنامج خاص بالأواني عادية الاتساخ والتي قمنا بإزالة بقايا الطعام منها يدويا. مدة البرنامج نصف ساعة. يستخدم 50 درجة مئوية في الحرارة. يستهلك 8.5 لتر من الماء في الغسلة و0.5 كيلووات في الساعة من الكهرباء. هذا البرنامج يستخدم مرحلتين: الغسل والشطف فقط، حيث لا يحتوي على مرحلة الغسيل الأولي ولا التجفيف. ثم نضغط على زر برامج للانتقال إلى البرنامج الأخير، غسل أولي، وهو برنامج نستخدمه للأواني شديدة الاتساخ والتي بها أوساخ متيبسة وجافة، حيث نقوم بترطيبها في هذا البرنامج لغسلها في البرنامج المناسب لها. مدة البرنامج 10 دقائق. يستهلك 4.5 لتر من الماء و0.01 كيلووات في الساعة من الكهرباء، حيث لا يستخدم درجة الحرارة في هذا البرنامج. ننتقل بعد ذلك للأزرار. نبدأ بزر نصف الحمولة. عندما تكون غسالة الأواني غير ممتلئة نقوم بالضغط على هذا الزر للاقتصاد في الماء والطاقة. هذا البرنامج يشتغل مع جميع البرامج ما عدا برنامج سريع. ثم ننتقل إلى زر التأخير. بعد اختيار البرنامج نقوم بالضغط على هذا الزر لتحديد مدة بدء البرنامج: 2 ساعات، 4 ساعات أو 8 ساعات، حيث لا تبدأ الغسالة بالتنظيف حتى تمر هذه المدة التي قمنا بتحديدها مسبقا. أما هذا الزر فهو يسمح بتحسين أداء المنظف
وهو يستعمل مع المنظف من فئة الأقراص، ولا يستعمل مع المسحوق أو السائر. ننتقل إلى زر البدء والتوقف. بعد اختيار البرنامج المناسب وكذلك الوظائف وملء الغسالة بالأواني ووضع المنظفات وغلق الغسالة، نضغط على هذا الزر لبدء عملية الغسيل. وفي حالة أردنا إلغاء البرنامج نضغط مطولا على هذا الزر لمدة 3 ثواني. ننتقل إلى المؤشرات. هذا المؤشر عندما يضيء يدل على أن الغسالة فارغة من مساعد الشطف، وجب ملء المكان الخاص به. وعندما يضيء هذا المؤشر يدل على أن الغسالة فارغة من الملح، وجب ملء الخزان بالملح الخاص بغسالة الصحون. أما إذا أضاء هذا المؤشر فهو يدل على أن الغسالة لن تبدأ في غسل الأواني إلا بعد مرور 2 أو 4 ساعات أو 8 ساعات حسب المؤشر الذي تم تشغيله. إلى هنا ينتهي هذا الفيديو، وأتمنى أن يكون شرحي مبسط، وأتمنى تفاعلكم وكذلك نصائحكم وتشجيعاتكم. إلى اللقاء في فيديو جديد إن شاء الله.